رمضان جانا وفرحنا بو بعد غيابه. أهلا رمضان قولوا شهر الطول. هاي يا حلوين، ازيكم؟ النهارده ان شاء الله الفيديو هيكون عن روتيني في رمضان وازاي بمشي يومي. طبعا اول حاجه كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم علينا جميعا. ويلا بينا بقى نشوف انا بمشي يومي ازاي في رمضان. اول حاجه ان انا بصحى الصبح الساعه 11 كده تقريبا، لان انا بكون نايمه بعد الفجر وهتشوفوا ده في باقي الفلوج. اول حاجه بصحى وبعد كده بقى بلبس وبجهز عشان بيكون عندي دروس. فانا عامه ظابطه ميعاد صحياني على ميعاد الدروس اللي عندي، وده اللبس اللي انا كنت لابساه بعيدا عن شكل الاوضه اللي ورايا. وهو ده كان شكل السماء في اليوم ده. بصراحة شكلها كان تحفة جدا، فما قدرتش مصورهاش يعني. انتوا عارفين ان انا بعشق شكل السماء. وبعد كده بعد ما بخلص دروس برجع البيت، برجع مثلا ممكن على العصر. ببتدي بقى بقعد مثلا اقرأ قرآن، او ممكن مثلا يعني بعمل حاجات كتير بقى في الفترة دي. بصراحة ما بذاكرش فيها، فاول حاجة بعملها ان انا اكيد بحاول استغل الوقت ده في ان انا اقرأ قرآن واسبح والكلام ده كله، عشان يعني لازم نستغل رمضان ولازم نستغل الوقت ده. وبالذات الوقت اللي هو بيكون الفترة بتاعة العصر من العصر لحد المغرب دي، بيكون احب وقت واحسن وقت للعبادات ولقراءة القرآن ولكل الحاجات دي. ودلوقتي تعالوا اوريكم بقى بجد اكتر حاجه عجباني واكتر حاجه محسساني باجواء رمضان، وهي الترابيزه دي او اللي هي المفرش الرمضاني ده. احنا جبنا منه واحد للسفره وواحد كمان للترابيزه جنبها كده. شكلهم بجد مبهج قوي، وكمان علقنا زينه في البيت وحاجات جميله قوي حسستني بجد باجواء رمضان، وحسيت ان انا مبسوطه جدا بيها. وبعد كده بقى في الفترة اللي هي بتكون قبل الفطار دي، زي ما بقول لكم انا ما بكونش بعمل حاجة، فساعات بروح اساعد ماما. وبنبتدي بقى ان احنا نحضر السفرة وكل الكلام ده عشان نفطر. فبنقعد نفطر مع بعض بقى فطار رمضاني جميل. وبجد انا الفطار على السفرة دي بالمفرش الرمضاني ده بيحسسني باجواء رمضان جدا وبسطني جدا يعني. بعد كده على الساعة 7:30 بنروح على صلاة التراويح. وبعد كده ساعات بيكون عليا درس بعدها، فهنا كان عندي درس وكنت مصورة نفسي كنت قاعدة مستنية الدرس. وبس كده بعد ما بخلص الدرس بروح. يعني يعتبر الدرس اللي هو بعد صلاة التراويح ده اكتر درس متأخر عندي، ما عنديش دروس كتير متأخر الحمد لله. وده كان منظر الشارع المتزين بزينة رمضان. بجد الشارع كان شكله تحفة. الشارع حرفيا بالطول كله مليان زينة بقى وفوانيس. فبجد شكله كان مبهج قوي وشكله جميل جدا، وما قدرتش ان انا كده اعديه يعني. انا كل ما بعدي من الشارع ده اصلا يعني بتبسط اصلا. وبعد كده مثلا بروح البيت على الساعة 10 زي ما قلت لكم، بعد ما بخلص صلاة التراويح وبخلص لو كان عندي درس او كده. بعد كده مثلا بقعد بقى من الساعة 10 لحد تقريبا الساعة 12. بقعد بقى اعمل اي حاجة. فانا ساعات بقعد اقرأ في الكتاب، او مثلا ممكن اشوف بودكاست، لان البودكاست بقى من اكتر الحاجات اللي انا حباها وعايزة ان انا اخلصها. بودكاست بتاع الاستاذ ياسر الحزيمي بجد كويس جدا، بتاع اللي هو اشهر بودكاست حرفيا، اللي هو كيف تنجح العلاقات. وعايزه ان انا الفتره الجايه اكتر اكتر من ان انا اسمع بودكاست، لان هو يعني بيفرق جدا، بيديك معلومات وبطريقه سلسه وبطريقه جديده. وبجد اتبسطت وانا بسمعه، ان انا حاطه سماعات في وداني وبسمع كواليتي بتاعه الصوت كويسه، بسمع كلام كويس، حاجات فعلا تفيدني فادتني بجد. يعني انا البودكاست ده سمعت تقريبا نصه، وان شاء الله هكمله، وبجد فرق معايا جدا، ومش هيكون يعني اخر بودكاست ان شاء الله اسمعه يعني. فدي نصيحه مني ليكم برضو، ان انتوا لو هتبداوا تسمعوا بودكاست. وبعد كده بقى المفروض ان انا ابتدي مذاكرة، فعملت لنفسي عصير موز. وبعد كده بدأت مذاكرتي. انا محددة ان انا ببدأ كل يوم تقريبا مذاكرة على الساعة 12. فابتديت بقى ان انا اذاكر. هنا كان عندي مذاكرة فيزياء كنت براجع. بصراحة مش فاكرة كنت براجع ايه، بس انا دلوقتي وانا بسجل لكم دلوقتي انا الحمد لله خلصت مراجعة الفيزياء. ودلوقتي بحل امتحانات ان شاء الله، فادعوا لي. وبس كده. يعني الناس بقى اللي بتحب فقرة اللي هي بتشوفني وانا بدرس، انا بحط لكم دايما
فيديوهات زي كده في الفلوجز بتاعتي، فلو حابين ان انتوا مثلا تجيبوا حاجة وتذاكروا وانتوا بتتفرجوا على الفيديو، او حابين تتفرجوا عليا وانا بذاكر، لان في ناس بتحب الجزء ده، فاسيبكم بقى مع الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. وبس كده انا اخيرا خلصت مذاكرة الفيزياء الحمد لله. بعد كده اخدت بريك شوية، وبعد كده كان عندي مذاكرة جغرافيا برضو درس بسيط، فقعدت ذاكرته. وبس كده هي دي المذاكرة اللي كانت عندي النهاردة. يعني انا ما بحبش اتقل على نفسي، بس بحب ان انا لما اذاكر مادة ان انا اذاكرها بجد، مش ان انا اذاكر مواد كتير واكون ما ذاكرتش اي حاجة. لا، انا ممكن اذاكر مادة او مادتين في اليوم بس ابقى ذاكرتهم بجد. بعد بقى ما بخلص مذاكرة بقعد اعمل حاجة انا بحبها جدا، وهي الحاجات الهاند ميد والشغل الهاند ميد. انا حاجة يمكن انتوا ما تعرفوهاش عني، بس انا بحب الحاجات دي من وانا صغيرة، وبدأت الفترة الاخيرة ان انا اشتغل فيها تاني واعملها. فعملت كذا حاجة كده، هحط لكم صور للحاجات اللي انا بعملها دلوقتي، وانا بعملها كهواية وحاجة انا بحبها يعني.
وبعد كده طبعا بنروح نجهز السحور بقى وبنتسحر. يعني ما صورتلكوش السحور، بس انا كنت هنا بشرب نسكافيه وباكل بسكوت فصورته لكم. وبعد كده بروح طبعا عشان اغسل المواعين، يعني هنروح من المواعين فين. وبعد كده الفجر بيأذن فبروح عشان اصلي، وبعد ما بصلي بنام خلاص بقى كده. بس قبل ما انام طبعا لازم اعمل سكين كير روتين بتاعي، لان بجد الواحد بشرته دلوقتي عادت بتنهار بسبب ان احنا بنشربش ميه كفايه وكده. فبرطب بشرتي كويس بالمرطب ده، هو كويس وخفيف على البشره كمان. وبرطب شفايفي بالمرطب بتاع فازلين، بجد احسن مرطب جربته. وبس كده انا يومي يكون خلص، يا رب يكون عجبكم. وبس كده، مع السلامه، اشوفكم في فيديوهات جايه.